بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنعمل مع بعض تحلية جميلة قوي باللبن، عبارة عن لبن نشا وسكر وكريم شانتيه. طبعا الكريم شانتيه بيخليها في حتة تانية خالص، جميلة جدا، سر المطاعم والمحلات. طبعا احنا بنعملها بطريقة عادية، بس هي الفرق كلها كريم شانتيه. بسم الله. اول خطوه معايا كيلو من اللبن البقري. هحط عليه سكر، والسكر ده اختياري. انا بحط معلقتين او 3 بالكتير سكر. معايا نشا، وهحط عليها فانيليا، عندي فانيليا كويسه قوي، بحط عليها فانيليا. السر بقى التحليه الحلوه دي الكريم شانتيه. كريم شانتيه هحط معلقتين منه. ده الفرق بين المهلبيه اللي احنا بنعملها في البيت المهلبيه اللي احنا بنشتريها من بره. ده السر الخطير بتاع المحلات. طبعا انا كنت مدوبه النشا قبل كده، هدوب معاها الكريم شانتيه مع الفانيليا، هدوبهم كويس قوي. وهنزل عليهم في اللبن البقري هو اصفر كده عشان هو بقري. وهقلب باستمرار، ما هشيلش المعلقه من ايدي خالص، هفضل اقلب باستمرار. طبعا خلصنا المهلبيه مع بعض، هصبها في الكاسات. زي ما انتم شايفين هي كريمي. مجموعة من المكسرات هحطها على المهلبية، تشكيلة كده. عايزة تحطي بندق مقروش حطي، عايزة تحطي عين جمل حطي، فستق يمشي، زبيب جوز هند ماشي، اي حاجة متوفرة عندك حطيها، ما تقفيش على حاجة معينة. طبعا في ملحوظة عايزة اقول عليها، انا بحط الفانيليا مع النشا مع كريم شانتيه مع بعض واقلبهم كويس جامد قوي، لان لو حطيتهم على اللبن هيكلكعوا، مش هيبقى كويس خالص بالنسبة للمهلبية، ومش هتبقى كريمي. فخلي بالك من الملحوظة دي.